هذه الفكرة هذه باش ان شاء الله حنا ماذا بينا العدد اللي يبداو به. يكملوا به ان شاء الله، هذيك اللي كنا نهضروا عليها. هذه هنايا وين تكون كما يقولوا وين يكون ال test نتاعنا باش نقدر نحققوا هذا التخصص لهذا المتكونين، باش نقدروا نحافظوا على العدد ويبقى معنا حتى يكمل معنا. شحال عندهم؟ ان شاء الله يا رب. شحال عندهم؟ 12 شهر. ماشي حاجة كبيرة، ماشي كل سنة ان شاء الله. مده مش كبيرة. ماشي كبيرة ان شاء الله. الحمد لله. ان شاء الله. فيها عندنا ثاني، عندنا هنا في جهة تاع النظري، كاين ثاني جهة اللي ثاني راه عندنا ال matériel ما شاء الله، عندنا المادة الغذائية باش نديروا ال pratique تطبيقي ثاني. ثم الحمد لله حتى المؤسسات اللي راهي موفرت لنا ما مخلي علينا والو، نحمد ربي رانا الظروف تاعنا ما شاء الله. تبقى عندنا ان شاء الله يا ربي، يكونوا عند حسن ان شاء الله. لا اكيد. ان شاء الله. التوفيق. ان شاء الله.